Bon, السلام عليكم خاوتي، معكم مرضى سيتي. مرضى سيتي. Bon, الفيديو هذايا راه درناه عجل راح نديرو un morceau الفتنة، واش قاعد يجرى في الجزائر الايامات هذه. دعوة سخونة وكذا، الشعب منا خرج مليا قال لك لا روح الربعة اه عود ربعة لا. Bon, حنايا راح نديرو هذا ال morceau على الفتنة، مانا هك مانا gauche مانا droite، حنا في النص. بربي ان شاء الله يعجبكم، والايامات هذه ان شاء الله احنا قاعدين بدينا نكتبوا فيه. وين عندنا في الحومة الولاد كلها. الايامات هذه ان شاء الله. ولا قاعد يطوبي باهي خلي عبي راسي. وعندنا morceau واحد اخر، الربيع العربي، على الثورات اللي جراو في سوريا ومصر وتونس وحبوا يدخلونا الفتنة للجزائر كما جا دركا. بربي ان شاء الله morceau. الجزائر تبقى ديما هكا، يا مانا هاك مانا هاك، حنا على الجزائر. بربي ان شاء الله الجزائر تبقى ديما هكا، لا اليهود ما واحد ما يقدرنا. بربي ان شاء الله. بربي ان شاء الله. تبقى الجزائر ديما واقفة. والرجال الواقفون، احنا مع الرجال الواقفون. Bon الاولاد اقعدوا الايامات هذه ان شاء الله نسيبوها الغنايه هذه، انا بدينا نكتبوا فيها. شريكي، الرجال الواقفون. الايامات هذه ان شاء الله نخرجها العمل العربي، هيا يمنعش. يمنع. Mais la bienvenue، مرحبا بيك في بلاد la mafia، نعطيكم في كل اسم لعبة نبودها طافية، نزيد في la danse كلامي ندير coup d'état، لكن ما سمعونيش بدلهم بوا بوا، العوش قاعد يصرخ قدامي ناس ساكتة، pourtant كاينة ناس بالالفين مش هزاكنا، promesse في ال délai باش يسكتوا شعبه كله، لكان على ليصي مخدومة من قبل، خيانة خانوا البلاد وخانوا التراب، عجال كيم يعقب خانوا اللي تحت التراب، خيانة خانوا البلاد وخانوا التراب، عجال كيم يعقب خانوا اللي تحت التراب. حكاية وحدة قاعد تتعاود تتعاود كي بوبينا، قمروا بينا جدي شاك لعبوا بينا، بدماء الشعب بشكي معطى، روح بركة نزيد بينهم شركات، كان جات في ميجات والصوالح فيه الفتات، الحسابات يتخلطوا ويدخلوا المظلمات، يجيبوا في الكليون بالميني والطالون، وخلي لا جونيس تسفق في دازيبون، خزينة فرغوها على الشعب والجيعان تحت التراب نضيفلوها، هذيك شي ما بان في الطوفان كنت تتغبروا، جاي ذاك اليوم يعني فلان فلان، الوقت ذاك شي ما يدوم، القانون في القانون لا يساوي العدالة، والشعب محروم حق تبيعوا في البلبالة، جينا ما بقاش ونيفو معفسوا ليه زمان وجاري فيه، تجي في la télé تركلامي على الشباب، يعمروا في الشعب بالعقاب كي الكلاب، 50% من الشعب وبطالة، صحيح فينا لهنا handicapé mental، الشهرة بديون ومدفوع، على كل انت شكون راح تجي فيه شكون اللي يخلص هو الشعب، والشعب ديما في التعب، ملا جيت بعد شعب خلي ولد الشعب اللي يخلص هو الشعب، والشعب ديما في التعب، ملا جيت بعد شعب خلي ولد الشعب.